من اسطنبول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي المتابعين على قناة يوسف تي في المهتمة بأخبار اللاجئين السوريين في تركيا. بهذا الخبر راح نتحدث عن حادثة حدثت في ولاية شانليورفا. كلاب ضالة ترسل طفل سوري إلى المشفى في ولاية شانليورفا. بالتفاصيل، تعرض الطفل السوري خالد الأحمد 14 عاما لهجوم 3 كلاب ضالة خلال عودته إلى منزله في شانليورفا. وقالت وكالة دهاء التركية أن الطفل خالد الأحمد نقل إثر الحادثة إلى المشفى بعد أن تخلص من الكلاب بصعوبة بالغة ومساعدة المارقين ومن حوله، موضحة أن الطفل أصيب إصابة بليغة في أجزاء مختلفة من جسده ويتمتع بحالة صحية جيدة. ويأتي هذا بعد يومين من تعرض مواطن تركي 75 عاما لهجوم من كلاب ضالة في ولاية سكاريا التركية وإصابته بجروح خطيرة. كما تعرض أطفال كثر في ولايات تركيا إلى هجمات شرسة من كلاب ضالة في الشوارع والأماكن العامة. وفرضت السلطة قيودا على اقتناء بعض أنواع الكلاب ومنها البيت بول. الحمد لله على السلامة للشاب السوري خالد الأحمد، وإن شاء الله خاتمة الأحزان. تحياتي لكم، السلام عليكم.